Chers amis, bonjour, j'espère que vous allez bien. Nahar Zin, Inch'Allah, et surtout, Jumu'ah Mubaraka. Donc, l'hygiène, un sujet qui est très important. On s'expose garde le soleil et on mange du poisson. On éclou ziout, on éclou كلش ما يقولوا لك toujours. Est-ce que ziout فيهم la vitamine D? On a des carences sur la vitamine D. Et près de 80% des personnes ont des carences, on a la balhanche ou la insuffisance, on a la balhanche. وعلاش la vitamine D aujourd'hui كاع الناس تهضر عليها وشنو هادو لي كارونس وشنو هما لي زيفي تاعها لا كان رانا اون سوربوا ولا ماناش اون سوربوا اسكو كاين يعني اون انفلونس تاثير مباشر على لو بروسيس دو بيرت دو بوا اسكو كي ما يكونش عندي لا فيتامين دي يصرى لي مشاكل في الجسم ديالي بليزيور فيديو راح نديرهم لكم لي جين في هاد لي فيديو اشاك فوا نهضر على حاجه باش تقدر تلحق المعلومه باش ما نطولش ما نديرش فيديو طويله بزاف وراح ندير فيها نص ساعه وتكرهوا مني وانا نهضر اوكي دونك دوكو اليوم نحضروا بطريقه سامبل لا فيتامين دي دونك الاهميه تاعها ولي زيفي تاعها نهضروهم ومن بعد لي جين يفوا نفهموا شنو هي لا فيتامين دي لي جين دونك لا بروميير دي شوز لا فيتامين دي من تجينا كاع براتيكمون الناس عندهم دي كارونس ميم الرجال اليوم عندهم لا فيتامين دي كارونس براتيكمون لا بلوبار دو طون النساء اللي عندهم بلوس مي النساء علاش يسحقوا لا فيتامين دي ويهضروا عليها بزاف باسكو عندهم ديجا لا مينوبوز عندهم اوستيوبوروز عندهم بروبليم ستادير لي زيكيليبر هرمونال تاعهم شويه كومبليكي بارابور aux hommes et donc la vitamine D من تجينا لي جين soit l'alimentation soit le soleil. Quand on s'expose au soleil, on déroule une production, c'est-à-dire quand on s'expose au soleil, كاين les UVB, OK, يجوا على مستوى خلايا الجلد، على مستوى خلايا الجلد تجي واحد ديريفي تاع الكوليسترول، OK، واحد الماده مشتقه من الكوليسترول، ديريفي من الكوليسترول، تصل لها اون كونفيرسيون. هاد لا كونفيرسيون عمليه التحول تولي هي فيتامين دي. دونك سي لا فورم 25 او اتش، يعني بطريقه سهله يعني نسهل في الامور. على مستوى يعني الخلايا الجلديه ولا لاليمونطاسيون ليجين. Quand on mange on va manger la vitamine D. في الأكل اللي جين la vitamine D فيها deux formes, la forme D2 et la forme D3. OK. La différence c'est que la forme D3 عندها يعني عندها سهولة الجسم ديالنا يستعملها بطريقة أحسن ويخزنها بطريقة أحسن. Donc de préférence ناخذوا les aliments اللي فيهم la forme D3. وشنو هما les aliments اللي فيهم la forme D2 اللي جين؟ Pratiquement c'est les levures, les plantes et les champignons. هادو فيهم la forme D2. De préférence ناخذوا la forme D3 les gènes. هما pratiquement les poissons gras et les huiles تاعهم, l'huile de morue et tout ça. عندنا les fromages et عندنا les œufs. Et كاين d'autres aliments اللي فيهم. Mais est-ce que هاد l'alimentation هادي تخلينا يعني نلبيو الرغبه تاعنا؟ pratiquement les œufs فيهم واحد 25 وحده دوليه unité internationale باغ يعني حبه تاع بيض وحنا لو بوزوان ديالنا انسان عادي يعني انسان عادي ادولت بالغ عنده ان بوزوان يعني دون مانيير يعني موين و سون يعني سون شيرشي على ليطا فيزيولوجيك دو لا بيرسون يعني انسان عادي يسحق 600 يونيتي انترناسيونال بار جور دونك 600 وحده دوليه في النهار لي جين دونك حنا لي زو فيهم 25 دونك ما نقدروش اون بو با ساتيسفير لو بوزوان هذا العامل الاول لي جين alimentation des 2 des 3 هذوك les trois aliments et les trois aliments principalement. La deuxième forme les gènes quand on s'expose au soleil les gènes pardonnez-moi هنا كاين لي ديريفي كيما قلت لكم تاع الكوليسترول يجوا على مستوى الخليه يعني لي ريون UV B ils vont convertir هاد لا فورم هاد لي ديريفي هادو من المشتقات هادو ويعطيو لهم واحد لا فورم يقولها لا فورم 25 OH فيتامين دي. هاد لا فورم اني با بيو اكتيف هاد لا فورم صالها برودكسيون نتم ابخي تروح تتخزن على مستوى الكبد دونك لا فيتامين دي باش تتحول وتولي بيو اكتيف يعني فعاله في الجسم ديالنا ميتابوليكمون بارلون لازم تتخزن على مستوى الكبد وتصالها عمليه تحول مي عمليه التحول هذا كيما تقدر تصل على مستوى الكبد وتصرى يعني كاينه اون فوا اوتوكرين على مستوى الخلايا اللي جايين على يعني مستوى الجلد وهكا على مستوى الخلايا هنا لا فوا هذه ومن بعد نهضروا عليها في الفيديو اللي راهو جاي ان شاء الله اليوم اون فوا سانتيريسي لا فورم بيو اكتيف وشنو هي لا فورم بيو اكتيف وعمليه التخزين ديالها على مستوى الكبد اللي جاي دونك على مستوى الكبد كيلكو سوا في لاليمونطاسيون ولا كلي تجينا من le soleil, la conversion des dérivés du cholestérol, la forme 25OH. Donc, c'est la forme 25OH. Les scientifiques qui s'appellent la forme, c'est calcifidiol, c'est la forme 25OH. Et donc, la forme هذه مخزنة على مستوى الكبد. ما مستحمش تجي الكبد مين تجي لازم يصير عملية نقل على مستوى الدم اللي جاي. دونك على مستوى الدم كاين لو كوليسترول كاين ال دي ال والاتش دي ال لو كوليسترول هو اللي يدير عمليه النقل اللي جا تشوفوا بلي الكوليسترول حنا لازمنا في الجسم ديالنا ينقل بزاف صوالح للخلايا دونك تصير عمليه النقل مي حنا كي نروحوا للابوغاتوار لي جين ونديروا اون بريز دو سون ونديروا لو دوزاج تاع لا فيتامين دي حنا راح نديروا لو دوزاج تاع لا فيتامين لا دوز تاع لا فورم 25 او اتش
ماشي لا فورم بيو اكتيف، ماشي هي هذه الصيغه الفعاله. اي دونك اسكو حنا هذا لو دوزاج باسكو علاش هو راهو حاكمو براتيكمون الكوليسترول راهو مديه للكبد، يديه للكبد باش يخزنو ويدير له عمليه تحول. حنا نديرو اون بريز دو سون، ما نقدروش نديرو اون بريز من لو فوا. دونك نديرو اون بريز دو سون. سيت بريز دو سون اسكو المؤشر هذا هو فعال، انديكاتور يعني على ليطا ديالنا اي لي كارونس ديالنا. في البروشين فيديو ان شاء الله نهضروا. دونك اون فوا على مستوى الكبد لا فيتامين دي، وما نهضروش على فوا اوتوكرين لي جين على مستوى الخلايا. اليوم اون فا سانتيريسي للكبد، l'alimentation D2, D3, de préférence D3, et le soleil, donc les rayons UVB, يديروا conversion تاع les dérivés. Après كاينه une quantité جزء يروح على للكبد، يجوز على الدم، دونك يلحق لو فوا. على مستوى الكبد يتخزن لا فينت لا فورم، الصيغه اللي راهي موجوده على الكبد هي لا فورم inactive les gènes، c'est-à-dire ماهيش فعاله في الجسم ديالنا. C'est la forme calcifidiol les gènes. C'est la 25OH. على مستوى الكبد صار لها عملية تخزين وعملية تحول. Après تعطينا une forme bioactive, c'est la 25OH1 على مستوى الكليتين les reins les gènes. Et la forme هذه c'est calcitriol les gènes. Donc la forme هذه هي اللي تعطينا يعني les effets تاع la vitamine D. Donc récap les gènes, vite fait bien fait. Alimentation de forme D2, D3, de préférence ناخدو D3. Les huiles gras, les poissons gras, les huiles تاعهم, fromage et les œufs. يعني ماشي نهضر على لا بيرت دو بوان، نهضر على فيتامين دي لي جين. وشنو هذه ما تكفيناش. لا فورم دي 2 عندنا لي ليفور لي بلونت اي لي شامبينيون، تروح للكبد على مستوى الدم. ابخي الكبد تتخزن. اكسبوزيسيون او سوليل، لي ديريفي تاع الكوليسترول صار لهم اي كونفيرسيون. لا كونفيرسيون لا 25 او اش، وماشي هي يعني لا فوا اللي راهي جوست متواجده على مستوى الخلايا. كاينه اي فوا واحده اخرى اوتوكرين نهضروا عليها ومن بعد. كاينه كميه هنا تروح على مستوى الدم بالكوليسترول، تروح للكبد وتتخزن مع لا بروميير فورم تاع لاليمونطاسيون. وهنا صار عمليه تحول تعطينا اون اوتر فورم، اون فورم بيو اكتيف. هاد لا فورم بيو اكتيف اللي تخلينا يعني نتحصلوا على لي زيفي يعني بينيفيك تاع لا فيتامين دي. سي لا فورم 25OH1 ولا calcitriol لي جين. دوك كنروحوا لان بوان كي تري امبورطون نكملوا به لا بروشين فوا نكملوا لي جين. هاد لا فيتامين دي ما تخدمش معاها، ما تخدمش وحدها، تخدم عندها اون سينيرجي. من داك يهربوا لي كلام ما ديروش عليا. دونك كاينه اون سينيرجي، سيتادير كاين تفاعلات يعني سيمبيوز سينيرجي، نخدموا اونصومبل باش نقدروا يعني نحاربوا بزاف في الكور ديالنا وبوغ بيان ترافايي. يعني قال لك ف اونفا كي نتجمعوا نخدموا مليح. دونك لي جين سي سامبل، لا سينيرجي هذه الي تري امبورطون. دونك لا فيتامين دي اون سينيرجي لازمنا بوسيبل عندنا يعني عندنا اون كونتيتي مليحه تاع لا فيتامين دي، مي عندنا دوطر كارونس ولا انسوفيزونس في دوطر برودوي اللي يخليونا لا فيتامين دي ما تخدمش مليح. دونك لازم اشاك فوا باش تحوس على وشنو هو المشكل في لا فيتامين دي ديالك، لازم دير لو دوزاج تاع لا فيتامين ا باسكو عندك دي كارونس، عندك تاع لي زاسيد غرا اسونسيال لازم يكونوا عندك متوفرين بطريقه جيده. لا فيتامين K2، دونك عندك لو مغنيسيوم، فير، كالسيوم، زنك. لو كان عندنا دي كارونس في هادو ماشي ستادير ما نقدروش ندو الاهميه وما نقدروش ندو يعني كاع ستادير لو بينيفيس تاع لا فيتامين دي يخدموا اون سينيرجي افيك هاد لي فيتامين لي جين. دونك سي سامبل de forme, alimentation, exposition au soleil, في لو فوا اون فورم ماشي لا سيل فورم هذه. وهاد لا فورم اللي راهي في الكبد ماشي هي الكبيره، لا فوا اوتوكرين لي جين نهضروا عليها ومن بعد على مستوى الخلايا. مي وشنو كاين مشكل لا فوا اوتوكرين لي جين ما نقدروش نخزنوها. دونك يعني جون مانيات يعني جلوبال واش نقولوا فيتامين دي اليمونطاسيون اكسبوزيسيون او سوليل تتخزن على مستوى الكبد صار عمليه تحول باش تعطينا اون فورم بيو اكتيف على مستوى ماشي الرئتين لي غان لي جين الكليتين كالسيتريول. لي سيت فورم تعطي لك لي زيفي تاع لا فيتامين دي. اسكو عندكم دي كارونس دو لا فيتامين دي ما على بالكمش؟ كي تروحوا ديروا الدوزاج لي جين في لابوغاتوار، هاد لو دوزاج راح ديروا لا فورم 25OH اللي راهو الكوليسترول راهو مديها للكبد باش يخزنها، وماشي هي لا فورم بيو اكتيف. سيتادير راكم ديروا ان دوزاج اون فورم ماشي فعاله. اي دونك دوكو اسكو لي زاناليز هادو عندهم يعني فعاليه وستادير يعطيو لك يعني مؤشر كبير ولا لا؟ نعرف ان شاء الله في لي فيديو راهم جايين نعاودوا نهضروا على الاهميه تاع الفيتامين دي وشنو هي لا فورم بيو اكتيف وشنو هما لي زيفي ونهضروا على لو دوزاج اي كومون فير بور لوتي كونتر لي كارونس اي لي insuffisances تاع لا فيتامين دي. Gardez la paix, j'espère vous voir très bientôt ان شاء الله. Au revoir ان شاء الله. نهاركم زين، جمعه مباركه، سلام.